يلعن عمري انا، جمال واخلاق وذوق كثير يا ربي هيك كثير. هلا سيبنا من الحكي هذا، امتى البوفيه والكعكه؟ بعد نص ساعة ان شاء الله. ليه قد ايه الساعة هلا؟ انا تليفوني على الشاحن. وانا تليفوني مش معي. مش معك ولا بدكش تفرجيني اياه؟ تعبت وانا برقص يا سعيد، وقف وقف من عندك. وانا تعبت. الساعة 12. والله ابو ليت بك على وجهي. تعالي تعالي، الساعة 12 الظهر، 12 بالليل، حافظة مش فاهم انت، مفكر سندريلا هيك هي الامور؟ المهم انا لازم اروح. طب كيف بدي اشوفك؟ إذا بتحبني رح تلاقيني. بسم الله ما شاء الله. ايه مرحبا، أنا عندي جملة واحدة بس بدي أحكيها. سيدي، بتحب نخلي الكندرة وندور عليها؟ دور عليها، حطها في الأمانات، بعدين في سندريلا نمرة رجلها 44، روح خليها حق البوفيه، روح. لعنة الله عليك، تعال. لا.